L'équipe type. اخر حاجة سي بديم، باش تعمل لي التشكيلة التاريخية للترجي الرياضي التونسي على مر التاريخ، شكون نحطه في ال cage؟ شكري الواعر. على اليمين؟ طارق ثابت. على اليسار؟ هادي برخيصة. الله يرحمه. في المحور؟ خالد بدرة وجعايدي. باهي، قدام في الوسط؟ طارق ذياب بطبيعة الحال، نبيل معلول. ومشكلة اللي فوتنا خالد بن يحيى، خالد بن يحيى والله كان نلعب 3 5 2 خي. باهي كيما الجعايدي ندخلوا بن يحيى l'axe. بن يحيى في l'axe. باهي خمسة توا، عملنا زوز في الوسط، شكون ياخذ في الوسط؟ donc في الوسط عندك طارق ذياب ونبيل معلول. ونبيل معلول. اي وشكون ياخذ؟ بلاش pivot ات ولا تطيح واحد فيهم اللوطة. كوليبالي. كوليبالي، باهي مازال عندك زوز قدام. مايكل انرامو. زوز هكاك لحظة، 5 6 9، لا مازال واحد. 5 واحد 3 2 هكا، لا واحد اخر مازال. مايكل. اي هكا. هكا. donc هذه هي تشكيلة بدينة التلمساني، كانت هذه l'équipe type.